وش بنشوف في مؤتمر الايفون 13 بكره؟ واذا كنتوا تحسبوا انه عدسه ال 200 ميجا بكسل من سامسونج هي اخر شيء بتوصل له سامسونج فانتم غلطانين. تكلم على أكثر من ضعف هذا الرقم. وتيك توك يتخطى يوتيوب بالأرقام، والدنيا قاعدة تتغير من ناحية المحتوى. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا هلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من أخبار أول بأول اللي تخليكم دائما على اطلاع جديد التقنية بإذن واحد أحد وبكل اختصار. أذكركم تكونوا مفعلين التنبيهات وأيضا نكون مشتركين وحاطين لايك ان المحتوى ان شاء الله يكون رايق لكم. نبدا اول شيء بمراجعه الفولد اللي نزلت في القناه، وفي تعليقات الفيديو كمان شفت مراجعه لاشخاص اشتروا الجهاز وجربوه، وفعليا الاراء متضاربه، وهذا امر منطقي في جهاز من فئه جديده وغاليه، لكن اعتقد ان الكل اتفق عن ان الفولد يعتبر قاتل للنوت، على الرغم من انه سامسونج اوقفت النوت بس هذه السنه، الا انه بدات تظهر اشاعات تقول انها بترجع السنه الجايه، وحسب كلام سامسونج والامر منطقي. والتسريبات تقول انه سامسونج اوقفت النوت فقط لهذا العام، وبرضه بسبب المبيعات الضعيفه للجهاز مؤخرا، لكن السبب الرئيسي هو موضوع اشباه الموصلات، فعوضت الامر بدعم القلم في الاس 21 الترا والفولد 3. وفي تسريبات ايضا قويه تقول انه مستندات تدل على انه طلب قطع واشباه موصلات لجيل جديد من الجالكسي نوت ممكن نشوفه العام الجاي، امر فعليا واقعي وصار، ويمكن يكون ايضا اسمه الجالكسي نوت 22 بحكم عام 2022. يلا ننتظر ونشوف، وكويس انه يرجع لنا النوت باسرع. وصلني هنا في الاجهزه الجديده جهاز النورد 1 بلس ان 10 الجديد من الفئه المتوسطه، وتراه جهاز جميل حفصل لكم فيه استخدامه وبعطي الاجابات الكامله على نفس الجهاز واستخدامه. اكمل مع سامسونج، هم سبق اعلنوا عن حساس بدقه ال 200 ميجا بكسل، وكنا نقول انه شيء جميل، بس هل له داعي فعليا؟ بغض النظر، سامسونج تشتغل ايضا الحين على عدسه بدقه ال 576 ميجا بكسل. طبعا الامر هذا ما حيصير قريب، يمكن ننتظر سنتين او ثلاثه او حتى اربعه، لكن الصراحه ما ادري شلون اعلق على هذا الموضوع. هل الامر بالفعل يسوى؟ هل بيكون سعر الجهاز اللي بينزل بعدسه زي هذه سعر منطقي؟ هل ممكن يصير في ابتكارات جديده وبالفعل حنلاحظها مع اخذ الصور في عدد البكسلات اللي بهال 576 ميجا بكسل؟ دائما نقول ان البكسلات مو كل شيء مهم، والايفون للحين مثبت لنا هذا الموضوع، وكمان جهاز جوجل البيكسل بكل اصداراته الاخيره. فالايفون مثلا 12 ميجا بكسل، ميزه الديب فيوجن عطت اداء قوي وينافس كاميرات ال 108 ميجا بكسل، والنتائج كمان تتفاوت. يعني اكيد الايفون احيانا يلتقط صور افضل بعدد بكسلات اقل بكثير، اما جوجل بيكسل فما يحتاج اذكركم انه الصور حقته دائما رهيبه رغم قله البكسلات، الا انه البرمجه هي الاساس. التطور دائما مو غلط، وحتى لو التقنية ما كان لها داعي مرة، لكن كمستخدمين عاديين ممكن نستفيد في مجالات أخرى. يعني على سبيل المثال كاميرا الكونكت حقت الإكس بوكس من زمان ما شفناها مع أجهزة الإكس بوكس، كثير الحين يشوفوا أنها مشروع ما كان له داعي، وفعلا ترى هي كاميرا تقريبا اختفت في مجال الألعاب. لكن أكيد اللي تابعني على سناب وإنستغرام ستوري لاحظ أنه في المؤتمرات اللي أروحها موجودة هذه الكاميرا. ففي معرض مرسيدس مؤخرا في ميونخ استخدموها في كثير من تقنيات المعرض، وكان هذا شيء مرة رائع. طبعا غير انه تستخدم في تطوير امور في الطب والهندسة وغيرها من المجالات، فممكن هذا العدد من البكسلات بيفيد في مجال اخر ومو من المستخدمين العامة زي وزيك. هالنوع من الاخبار جميل في انه يوريكم الطموح اللي تبغاه الشركات وين ممكن يوصلها مستقبلا وكيف ممكن يحل امور كثيرة. الاخ عماد في حلقة الاخبار الماضية يقول امازون جالسة تجرب في موضوع التلفزيون، بس اكيد بدراسة وتخطيط مو بالحظ والطقطقة، ومعاك حق. امازون تخطط لامور كثيرة، كون عندك قاعدة جماهيرية جدا ضخمة، هذه القاعدة تعطيك وجود تقنية صحيحة في هذه الاشياء اللي قاعدة تقدمها اكيد تعطيك وصول افضل وفرص افضل لنجاح منتجك. الاخت علاء تقول بالمختصر ان تحديثات 7 سنوات مرة كثير، وسنتين مرة قليل، يعني 4 هي الانسب بالنسبة لها، ولازم ان الامر يكون الزامي، لانه في شركات يعني مو هي سمتها احتيال، بس انا عن نفسي اقول انه في شركات ما تعطي كامل الحق لكل جوال تعبوا فيه، وبالفعل
أحس إنه كلامها منطقي. يعني 4 سنوات جدا جميلة، 7 سنوات فجوة جدا كبيرة ما بين التقنيات، فليش أصلا أحرم نفسي من تقنيات أخرى؟ ويمكن التطوير اللي يصير على الأجهزة ما يكون يسوى أصلا التعب الكبير. ستيلن كالي يقول إنه خوفكم إنه موضوع التحديثات يصير بس في ألمانيا والاتحاد الأوروبي فقط وما يصير للكل مثل سالفة السماعة في بعض الدول. أتمنى لا. ليش؟ لأنه الهاردوير أسلوبه يختلف عن السوفتوير، والسوفتوير أقرب لنا بإذن واحد أحد. الأخ طلال يقول عنده اقتراح، يقول كنوع من التجديد والتغيير جيب مثلا ايفون 10 اس ماكس وقارنه مع الجالكسي الجديد وخلينا نشوف كيف يكون الأداء بين جوال حالي وجوال من كم سنة. هل الموضوع يسوى برأيكم؟ أبد، قولوا لي أنتم يسوى ولا لا، وكذا نقارن ما بين أجيال ماضية وأجيال حالية سواء من نفس الشركة أو من شركتين مختلفتين. أرجع الأخبار وأقول أن تويتر وتحديثات جديدة قادمة على نفس المنصة. أولها أنه التايم لاين والخط الزمني حقكم ممكن يتغير ويصير يشبه بشكل كبير صفحة الانستغرام. كيف؟ لأنه أبعاد الصور والفيديوهات بتصير كبيرة وتصل من حافة الشاشة لحافة الشاشة تماما مثل انستغرام، وكأننا نحتاج أن التطبيقات تصير تشبه بعض أكثر. لكن تسريب التصميم سبب مشاكل عند بعض المستخدمين اللي يقولوا انه ما صار تفرق بين التويتة العادية او الدعائية، يعني زي انستغرام نطيح في الفخ كثير. كمان زر كتابة تغريدة جديدة وين راح؟ عموما تويتر يقولون ان التعديل الجديد الهدف منه تقديم تجربة افضل، واكيد بيعدلون اكثر بحيث يكون التصميم الجديد ملائم للاغلبية. وميزة ثانية بتنزلها تويتر هي ميزة السوفت بلوك، اللي باختصار كان يسوي لنفسك unfollow من حساب شخص ثاني. يعني انه مثلا بدل ما اعطي احمد بلوك او بلوكين وثلاثة واربعة يصير ما يقدر يكلمني ولا يشوفني، وانا بعد ما اقدر اكلمه بيصير بكل بساطة الموضوع وكأنه احمد صح الصباح ولقى نفسه مسوي لي unfollow. هي فعليا كأنها بلوك بس بأدب. يعني افهمها يا اخي، لا تتابعني، ولو رجعت تابعتني مره ثانيه برجع اسوي لك بلوك وانفولو، يمكن حتى جهازك يصير له شيء. المشكله لو هالشخص اللي كل مره تسوي له سوفت بلوك رجع سوالك فولو، وحسب تويتر فهي مشكله. هذه كيف نحاول نفهمها او نفهم عن الشخص اللي سوينا له انفولو؟ يعني احنا كنا في موضوع انت ليش ما تتابعني، حنصير في موضوع انت ليش شلت متابعتي لك. حلوني. واخر ميزه قادمه انه حسابات الوهميه اللي تدار بالاجهزه بالبوتس تطلع تغريدات تلقائيه على حسب كل حساب وتوجهه، بيكون مكتوب في صفحه البايو الخاصه بهذا الحساب مين الحساب الاساسي اللي يديرها. يعني على سبيل المثال لو حساب بوت عن الطقس وينزل منشورات طول الوقت عن الطقس، لما تدخلوا على صفحة الحساب بتحصلوا انه تابع لحساب قناة اخبارية شهيرة. هي فكرة حلوة بحيث انه نفرق بين الحسابات اللي وراها بشر وحسابات اللي وراها اجهزة، وتعتبر الحسابات دعائية وغير مفيدة. فورد تعلن عن تعيين دوغ فيلد كمدير للتكنولوجيا المتقدمة. طبعا الرجال هذا كان في فورد واخذ لفة على كذا شركة، اخرها ابل. هو فعليا جاهم من ابل، والرجال اشتغل على امور كثيرة مع ابل وطلع فجأة مرة ثانية الفورد. فكرة انه شخص رهيب يطلع من شركته وياخذ لفة ويرجع لنفس الشركة القديمة تصير كثير في سواء عالم التقنية او غيرها، وهذا امر عادي. لكن اللي مو عادي انكم تطلعوا من ابل اللي جالسة تشتغل معاكم في مشروع ضخم جدا، وهو موضوع سيارة ابل. الوضع اللي صاير مع ابل في موضوع سيارتهم غريب. تغيرت الفكرة العامة كذا مرة، وكمان انربط اسم الشركة مع مصنعين مختلفين، مرة نيسان، مرة كيا، وآخر شيء سمعنا تويوتا. مرة يقولوا ذاتية القيادة بالكامل، مرة يقولوا لكم كهربائية، وآخر شيء صارت سيارة بس. لها مدير كبير في قطاع السيارات لأبل يطلع ويروح لفورد، ومو تقليل من فورد، لكن أبل وسيارتها الأولى تعتبر فرصة كبيرة. بس كمان مشروع فورد للسيارات الكهربائية واضح انه ماشي بخطى ثابتة افضل من ابل اللي تعتبر لسه ما بدأت. في كلام كثير انه الوضع مو ماشي تمام عندهم، ونزول حلم سيارة كهربائية ذاتية القيادة وصار يصغر الين بدينا نوصل لمرحلة خلونا نسوي سيارة بالتعاون مع احد على الاقل. ما يحسسوكم ان الامور تمام. ممكن تتفاجئوا انه ابل تسوي شيء رهيب ما ندري، لكن انا اتكلم عن الاشياء اللي قاعدين نشوفها عامة، فالامور مو مرة واضحة مع ابل. تعليق من ثامر سعدون على فيديو الفولد: هل ابل بتنزل ايفون فولد؟ وليش ما اخذ لوحي سامسونج بدل الفولد؟
لأنه لو تبغى تعيش عالم الجوال واللوحي في نفس الوقت بجهاز واحد واستثمار واحد، فالفولد أقرب لك، على عكس أنك تشيل جوال ولوحي. ومسألة آبل ودخولها للجوالات اللي تنطوي، هذا شيء أتوقع أنه صاير سواء من التسريبات أو من توجه الشركات المستقبلي والدخول في حقبة جديدة من الأجهزة، بس متى بيصير ما ندري. وسامسونج خلال تجاربها مع الفليب والفولد أكدوا لنا أنه هذا أسلوب جديد للأجهزة وبالفعل له تقبل قاعد يكبر ويكبر مع الوقت. وفي بعض التعليقات تقول أن أنا جملت الجهاز في البطارية وفي الكاميرا، وبصراحة يا جماعة أنا وازنت الأمور كالعادة، لأنه جهاز زي الفولد والتطور اللي مر عليه جدا كويس، أطمح للأكثر، وبرضه ما أطمح أنه جهاز يعوضني عن الألترا له هدف واضح جدا يكون شيء مرة قوي. أما الفولد تابع لقطاع جديد من الجوالات اللي بشاشات تنطوي ومتعدد الشاشات، هذه بحد ذاتها مهمة يصعب على الشركات إتمامها، وعشان كذا أكيد الفولد شيء مرة كويس في إتمام اللي وصلنا. سؤال من مها الشهري تقول ليش إذا نزل جهاز من سامسونج تجينا نصائح إننا ما ناخذ الدفعة الأولى لأنه فيها مشاكل بعكس آبل هواوي؟ بالعكس الله يحميكي، نفس الكلام والانتقاد يجي حتى مع أجهزة الآيفون، يقولون الدفعة الأولى يا فيصل ناخذها ولا نتجنبها لأنه في العادة يكون فيها مشاكل. المشاكل تجي ولكن نادرة لما تكون تصنيعية. مشاكل السوفت وير دائما تنحل بتحديثات، ولكن التصنيعية تطلع مع الدفعات الأولى بشكل قليل آخر كم سنة، ولكن تطلع مع الوقت بشكل أكبر، لأنه يكون إيش؟ الجوال يطلع له مستخدمين كثر بأساليب مختلفة عن الشيء اللي بنته الشركة نفسها والاختبارات اللي سوتها، وبالتالي تبدأ تبان العيوب. أبل وإيبك المحاكمة اللي استمرت فترة مو بسيطة ومشكلتها الأساسية تتمحور حول الاحتكار، والقاضية قالت مسبقا أن الأمر في الغالب بينتهي بتسوية، وفعلا تقريبا الاثنين خسروا في البداية، وبخصوص أنه أبل ما تسمح للمطورين بتعريف المستخدمين بطرق دفع بديلة غير عن طريقة متجر التطبيقات. خلاص راح هذا الموضوع، والمطورين صاروا يقدروا يسووا بكل بساطة إعلان عن طرق دفع أخرى موجودة زي الموقع الرسمي للتطبيق أو غيره، حتى لو كانت من خلال التطبيق نفسه مباشرة للمطور. أما بخصوص أنه أبيك تبي اللاعبين يدفعون من داخل فورتنايت على الاي او اس بطريقة مثل باي بال على سبيل المثال، ان رفضت من المحكمة لأنها تخرق الشروط مع أبل. عادي قولوا للاعبين يدفعون برا الاي او اس، لكن تنزلون لعبتكم داخل منصة الاي او اس وتقولون للاعبين ادفعوا بطرق مختلفة تبون بدون ما أبل تكسب شيء؟ لا، غلط. فهنا فيها شوية بجاحة، مثل ما قال رئيس سناب شات سابقا، يعني عطوك منصة تحط فيها لعبتك وفتحت لك أبواب لملايين المستخدمين، تقول لهم لا ما أبي أبل تاخذ أرباح مع كل اللي أعطتني إياه. طيب هم فتحوا لك الباب لمئات الملايين من المستخدمين، يعني يحق لهم ياخذ النسبة، وهو الأمر اللي المحكمة حكمت فيه لصالح شركة أبل أساسا. إيبك خسرت الملايين من حذف فورتنايت، وأبل ممكن تخسر ملايين وربما مليارات بسبب هذا الأمر، وأكثر بسبب السماح للمطورين باقتراح طرق دفع خارجية. إذن فعليا الكل خسر. ويظل أبل تقدر تسوي أشياء أخرى بإعطاء مميزات للمستخدمين تخليهم أقرب للشراء المباشر من الشراء من خارج المتجر. مؤتمر أبل بشكل رسمي راح يكون في 14 سبتمبر، يعني بكرة بهالوقت حتكونوا أنتم شايفين كل شيء عن الآيفون. فأكيد أول حاجة أقول لكم تكونوا مشتركين ومفعلين التنبيهات. على الشبكات الأخرى تعرفوني دائما في تغطيات وأشياء مختلفة، فتابعوني وبإذن الله بتشوفوا كل شيء عن الآيفونات الجديدة. حنشوف الآيفون 13 وعيلته كلها، شفنا التصميم اللي جاي بنوتو أصغر وكاميرا خلفية أكبر، وهذا حسب التسريب وبكرة يتأكد الموضوع. وشفنا كمان الساعة اللي تجي بنسختها السابعة، وعرفنا أنه شكلها حيصير يشبه الآيباد والآيفون بحواف حادة. أما بخصوص السماعات والماك بوكات والآيباد ميني، فممكن لسه في مؤتمر آخر نهاية الشهر، أو على الأقل يطلعوا كذا الأجهزة على الموقع وبس. وأكيد خلال المؤتمر بيتم إعلان موعد إطلاق تحديث الآيفون والساعة القادمين مع الآيباد، واللي غالبا يكونوا قبل إطلاق الأجهزة الرسمية في السوق بأيام أو أحيانا نفس اليوم. الأجهزة نفسها غالبا تنزل خلال شهر من الإعلان، لكن المرة هذه ممكن الساعة تتأخر شوي، والسبب نفس السبب اللي دائما قاعدين نقوله مع كل أجهزة هالسنة، أشباه الموصلات. وطبعا راح أكون معاكم وبغطي الحدث بشكل مباشر. تابعوا حساباتي ولا يفوتكم نهاية هالفيديو. الحين بعد ما أقول الكفارة،
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. روحوا للرابط اللي موجود في الوصف، هناك ادخلوا هتلاقوا هذا البث، احفظوه عندكم وحطوا لايك وانتظروني، وخلال البث الكل من اللي حيحضرون بيكون فايز بإذن واحد أحد. وأشوفكم على خير بإذن الله. نهاية الحلقة من جديد، قلت الكفارة قبل شوي، هنا أقول أشوفكم على خير في المؤتمر التغطية المباشرة. في أمان الكريم.